السلام عليكم خوتي المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم اخوتي؟ هانيين بخير، صحيحتكم مزيان؟ نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم فاطمة. هذا النهار اخوتي بغيت ندير العشاء ونشارككم مع خوتي وخواتاتي. تحياتي لكم اخوتي داخل الوطن وخارج الوطن، تنشكركم اخوتي على المتابعة ديالكم، تعاليق زوينة. الله يسهل عليكم اخوتي، يعطيكم صحيحتكم. اللي تمنى شي حاجة الله يجعل ربي يحققها ليه. تابعوني اخوتي على هذا الفيديو، الله يسهل عليكم. وغنصور لكم الجو برا ديال العشية اخوتي، راه ولا الربيع تينوض عندنا، تولي الطبيعة زوينة تبارك الله. الله يجعل ربي يعطينا الشتا. شوفوا هذا نايض الحمد لله. غندير اخوتي هنا البطاطا وخيزو. وغنشاركو معكم عشان اخوتي. تنتمنىكم اخوتي تقبلوا الفيديوهات ديالي، نشارك معكم الروتين ديالي اليومي اخوتي. نشوف اخوتي غندير الدجاج. نشرب عليه البصله. دابا البصله راه ولات تتخسر مع كتبدا تصوب الشتا تتخسر، ولات تخمش. يلا اخوتي، يلا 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 طلعوا الفيديو ديال اختكم فاطمة. شي نهار نكون ناعسه تنحلم ونوض نلقى راسي تاني طلعت لل tendance، ولا ما عرفتش يقولوا tendance ولا tendance ولا ما عرفتش. قبلوا عليا خوتي، اختكم فاطمة راه والو، راه باقا. يلا يلا طلعوا لنا الفيديو. ما عرفتش شنو تيقولوا لي هنا، تنسمع tendance ولا ما عرفتش شنو tendance ولا tendance ولا ما عرفتش. هنا خوتي غندوزو للمرحلة ديال العطريه، ها هي. غنجيب البوطه حدايا خوتي هنا، ما قاداش نبقى نوض ونقعد. ها نتوما خوتي. نتوما خوتي ولا الربيع تينوض. الدنيا ولا تتخضر. خوتي ها العشاء ديالي وجد، حنا حطيناه بغينا نتعشاو. هذا هو الفيديو ديالنا خوتي هنا تسالى. والسلام عليكم فيديو اخر ان شاء الله.